دي باليت الحواجب تيجي لنا بالشكل ده كده. بصوا طبعا انا مستعمله منها يعني هي بتاعتي، ده شمع الحواجب وده اللون البني الفاتح والبني الجميل. تمام، ده شمع الحواجب اللي هو مثبت الحواجب. ممكن تثبت، في ناس مثلا ممكن تثبت بالفرشه بتاعت او السبولي بتاعت الحواجب تثبتي بيها بالشمع بعد كده ترسمي، يعني ممكن تثبتي بالشمع وبعد كده ترسمي، ممكن ترسمي الحواجب بالبودر وبعد كده تثبتي اللون بالشمع. ففي ناس بتعمل كده وناس بتعمل كده، وانا عادي بجرب الاثنين. يعني بيجيلك معاه فرشتين كده، فرشه للبودر وفرشه بيضه كده للشمع. تمام، اهي فرشه بيضه للشمع وفرشه سمراء للحواجب. فرشتها كويسه يعني، بس مش جامده يعني اخر حاجه بصراحه. لا، في فرشه الحواجب، فرشه الحواجب بتنزل في الكتالوج تحفه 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 تحفه، لكن دي مش قوي يعني. دي مش قوي برضو، عشان اكون برضو صريحه معاكم يعني. هو عشان بودر، هي عشان بودر، فممكن تكون هي، انا بحبش الفرش التخينه. بصوا الفرشه شايفينها، مش بحب الفرش التخينه، فهي ممكن تكون جايه تخينه كده عشان ده بودر، فتملى الفراغات، تملى الفراغات. لكن عشان تحددي قوي وتظبطي كده محتاجه ارفع. فلو نزلت فرشه الحواجب اللي بتنزل هاتيها، اجمد من دي يعني 1000 مره.